بالتأكيد عزيزي المشاهد أنك فاش كتفطر في أول أيام رمضان وخاصة النهار الأول كتحس بصداع في الرأس ديالك وكتبقى تعاني مع هذا الصداع الليل كامل. كتقول مع راسك أنا يالله كنت بخير قبل الفطور. كيفاش وصلت لهذه الحالة ديال الألم وعدم الراحة؟ أنا شخصيا تصدمت من الحالة ديالي قبل وبعد الإفطار، بحيث قبل الفطور كانت الحالة ديالي عادية وما كنعاني من حتى شي حاجه، ولكن من بعد الافطار بدقائق معدوده وليت كنحس بالم في الراس ديالي وواحد الصداع اللي هو خطير جدا. وهذا الشيء ماشي غير فيا انا، هذه الحاله لاحظتها في العائله ديالي وفي الناس اللي قراب ليا، وكنظن حتى نتوما واقعين. هذا الشيء اللي خلاني نرجع للانترنت ونقلب على الاسباب اللي كتخلينا نعاني من صداع الراس من بعد الافطار، وهنا جيت نبارطاجي معكم شنو لقيت. فإلى عجبك الفيديو عزيزي المشاهد واستفدتي منه خلي لينا شي لايك لتحت وما تنساش تشترك في القناه. ودابا عطيونا الانترو باش نبداو. العقل ديالنا عزيزي المشاهد ديما كيستجب لاي تغيير كيوقع في الجسم. العقل البشري في الايام العاديه كيكون موالف على 3 ديال الوجبات في النهار، واللي طبعا كتكون في اوقات متقاربه ما بيناتها. اوكي، هذه حاجه باينه واتفقنا عليها. ارانا دابا فاش كيبدا شهر رمضان الكريم، كما عارفين في رمضان النشاط ديال الانسان كيتبدل 180 درجه، بحيث انه كيولي ممتنع على الاكل لمده 15 ساعه باليوم، وفي بعض الدول كتوصل ل 17 ساعه. طبعا المده كتعتمد على الموقع ديال الدوله بالنسبه للخطوط ديال الطول والعرض. هذا الشيء عزيزي المشاهد اللي كيخلي العقل ديالنا يحس بالخطر ويرسل الاشارات للجسم ديالنا، واللي كيترجمها هذا الاخير لصداع والم في الراس. العقل ديالنا ما متعودش يبقى هذه المده كامله بلا اكل وبلا شرب، داكشي علاش كيحس بالخطر وكيبدا يرسل الاشارات عصبيه للجسم. وغالبا هذه الحاله كتكون في اليومين الاولى، من بعد العقل والجسم ديالنا كيتعودوا على الصيام. رانا دابا نشوفوا الاسباب ديال الم الراس من بعد الافطار. صداع الراس عزيزي المشاهد ما عندوش شي سبب معين، بحال مثلا يقدر يكون عندك نقص ديال السكر في الدم، لان اي تغيير بسيط في نسبه الجلوكوز في الدم كيخلي الجهاز العصبي المركزي متوتر، واللي كيهيج هو نيت مستقبلات الالم. ولا يقدر يكون الجسم ديالك في حاجه للكافيين، وهذا الصداع اللي كيكون بسبب نقص الكافيين غالبا كيكون عند الناس اللي مبليين بالقهوه واتاي بزاف. وكذلك عدم الحصول على قسط كافي من النوم حتى هو سبب من الاسباب اللي كتخلي الانسان يعاني من صداع الراس. وهادو كانوا معظم الاسباب اللي كتخلي الناس يعانيوا من صداع الراس في نهار رمضان ولا بعد الافطار. وباش تحاول تجنب هذا الصداع خاصك تحاول تاكل واحد الطعام اللي هو صحي. وفاش كنقول صحي ما كنقصدش بها الماكله اللي طايبه في الدار، كنقصد بها الخضر والفواكه اللي كنساوهم في رمضان. واهم حاجه انك تكون كتهتم بالسحور ديالك. كاينين بعض الناس اللي غير كيتعشاو كينعسوا، وهذا خطا كبير وكينعكس عليهم سلبيا في نهار رمضان. المهم هذا كان واحد الفيديو خفيف ظريف على الاسباب اللي كتخلينا نعانيو من الصداع ألم الرأس في رمضان خصوصا. تهلاو ونشوفكم في فيديو جديد.